نفتح اللعبة بتاعتنا. أول حاجة هنعملها هنمسح ملفات السي شارب الخاصة بالفيديوهات اللي فاتت، ملف كار وملف جيم. نعمل ملف سي شارب جديد في فولدر سكريبت، هسمي ملف لوب. هنمسح الجيم اوبجكت القديم اللي كنا مستخدمينه اللي هو كار، ونعمل جيم اوبجكت جديد واسميه لوب. اسحب ملف السي شارب الجديد بتاعنا اللي هو لوب الجيم اوبجكت بتاعنا، وادوس مرتين على اسم السكريبت. هيبتدي يفتح فيجوال ستوديو. اول حاجه نعملها في الملف هنمسح الاتنين using tags اللي معمول عليهم unnecessary. همسح الاتنين methods بتاع يونيتي اللي هما start و update لان احنا مش هنحتاجهم دلوقتي. هعمل void مخصوصة في الكلاس بتاع loop، هسميها loop small. تمام. دلوقتي قبل ما نبتدي لازم نعرف هي في اصلا كام جملة تكرارية في سي شارب، وكل جملة تكرارية بتتكتب ازاي، وايه اصلا لازمة استخدام الجمل التكرارية. اول حاجة في السي شارب احنا عندنا 3 جمل تكرارية. اول جملة for، يعني جملة while، تالت جملة to while. هنبتدي for الاول. تمام. بس اول حاجة من اسم الجمل التكرارية او اللوب، ده معناه ان هي جملة تتكرر بيتم تنفيذ الاكواد اللي جواها اكتر من مرة. فنفترض ان احنا عندنا مثلا لاعبين كتار، وعايزين نعمل كود بحيث انه يدخل على كل اللاعبين دولت ويديهم ايتم معين، يديهم هدية. فازاي نعمل الكلام دوت؟ هنعمله من خلال جملة تكرارية. هنعمل كود بجملة تكرارية انه يلف على كل لاعب ويديله الهدية بتاعته. تمام. اول جملة تكرارية هي جملة for. لو كتبنا for ودوسنا على تاب مرتين ففيجوال ستوديو هيكمل الكود لينا. طيب الكود بتاع for في البداية بينقسم ل3 أجزاء. أول جزء زي ما احنا شايفين مكتوب فيه int I بتساوي 0. معنى الجزء دوت ايه؟ معناه انه بيعمل متغير اسمه I نوعه int وقيمته ب0. بعد الفاصلة منقوطة هنبتدي الجزء التاني هو ده شرط الجملة التكرارية، وطالما الشرط دوت متحقق فالجملة التكرارية هتتنفذ. الشرط هو I طالما I أقل من كذا. يعني أنا لو كتبت اللينس ديت لو خليتها 10 فالكود هيتكرر طالما I أقل من 10. الجزء التالت بيقول I++. معنى ايه I++؟ I++ بتساوي بالظبط I بتساوي I زائد 1. معناها ايه؟ معناها انه بيجيب قيمة I القديمة ويزود عليها 1. يعني لو I نفترض ان I ديت ب0، I جديدة هتساوي 0 زائد 1، I جديدة هتساوي 1. تمام. دلوقتي ازاي بيتم تنفيذ الجملة ديت؟ احنا لو كتبنا هنا كود مثلا debug.log وحطينا فيه اي حاجة، يعني مثلا تمام hello world from loop. لو كتبنا كده ان دي رسالة تطلع للاعب او تطلع في اللعبة كل ما الجملة التكرارية دي تتنفذ، وجينا نشوف تنفيذها هيتم ازاي. بس طبعا احنا لازم ننادي على الجملة التكرارية دي الاول. لو وقفنا عليها هيقول لنا ايه اللي هي unused غير مستخدمة، فلازم ننادي عليها ومكتوب فيها zero reference.
فهنادي عليها بأسهل طريقة. هحط void اسمها start بتاعت يونيتي، وهنادي على لوب جوه void start. فهنلاقي ان هنا مكتوب واحد reference اللي هو بتاع void start. فهنيجي في اللعبة وهنشغل اللعبة، هنلاقي ان تم طباعة hello world from loop 10 مرات، مكتوبين عندنا 10 مرات. لو دوسنا على كلمة collapse اللي موجودة هنا هيجمع كل الجمل اللي شبه بعض وهيكتب لنا الرقم بتاعهم هنا. هنلاقي مكتوب 10. ليه 10؟ أول حاجة هي i بتساوي 0، والشرط بتاع إن الجملة التكرارية تتنفذ طالما i أقل من 10. فهل الصفر أقل من 10؟ الصفر أقل من 10 فالجملة هتتنفذ. هيطنش دلوقتي آخر سطر ويقوم جاي على تنفيذ الجملة، ينفذ الجملة، وبعد ما يوصل لآخر لحد نهاية الجملة هنا هيقوم راجع لآخر جزء في جملة for اللي هي i++، وهيقوم مخلي ال i دلوقتي أصلا صفر. أول لما يدخل للجزء دوت هيقوم مزود على ال i 1، فبدل ما ال i بصفر هتبقى ال i بصفر زائد 1، ويقوم راجع للشرط ده تاني. هيشوف هل 1 أقل من 10، الشرط هيتحقق وهيتم تنفيذ الجملة التكرارية. بعد ما تنتهي التنفيذ هيقوم راجع للجزء التالت هنا ويقوم مزود على ال i 1 تاني، فهي كانت ب1، فواحد زائد 1 ب2. هيقوم راجع هل ال2 أقل من 10، هيتم تنفيذ الكود، وهكذا لحد ما يوصل إن ال i هتساوي آخر حاجة 10 اللي مش هيتم تنفيذ الكود فيها، لأن 10 مش أكبر من 10. تمام. فاحنا ممكن نيجي هنا بدل ما نطبع كده نطبع i زي أي متغير، وبما إن i رقم فاحنا مش محتاجين نحط علامتين التنصيص دولت قبليها. فنكتب ال i ونيجي نجرب الكود، هنلاقي إن طبع 0، ودي كانت أول قيمة ل i لحد 9. ليه ما طبعش ليه مش طبع 10؟ لأن 10 أول لما ال i توصل 10 مش هتبقى الكونديشن بتاعنا هنا مش هيبقى صالح، مش هيبقى true، لأن 10 مش أكبر من 10. فأول لما ده يوصل له الكود هينتهي تنفيذ الجملة التكرارية وهيتم تنفيذ أي سطر تحت الجملة التكرارية. تمام. يعني مثلا لو عندنا هنا بتبقى log active the loop is finished، وأقوم مشغل اللعبة، موقف اللعبة ومشغلها من الأول، فهنلاقي إنه طبعا من 1 لحد 9. أول لما الجملة التكرارية انتهت طبع السطر اللي تحت الجملة التكرارية. تمام. فدي أول جملة تكرارية، جملة for. إيه تاني جملة تكرارية؟ تاني جملة تكرارية هي جملة while، ومن اسمها while يعني طالما الحاجة أو الكونديشن بتاعي. يعني لو جيت مثلا هنا كتبتها بالعربي، طالما أحمد نقاط حياته أقل من 10، يعني مثلا اظهر تأثير معين. تمام. ازاي اكتبها في الكود؟ اكتبها بجملة while وبعد كده الكونديشن. ف while ال i مثلا اكتب قبل while مثلا او جاي اعمل متغير نسميه int واكتب فيه ال player health واخليه 10. تمام. واكتب بقى while طالما أو أثناء ال player health إنه أقل من 50 أو أقل من 15 مثلا، خليه رقم صغير، وأفتح البراكت نفذ اللي هنا. فهو هيتم ال C# هيفضل ينفذ كل اللي جوه الكود طالما ال player health هو
أكبر من 15. تمام، فلو خليناه مثلا أقل من 15، فأقول له إن البلاير هيلث بلس بلس اللي هيها بلاير هيلث بتساوي بلاير هيلث زائد 1. تمام، فبدل ما نكتب بالشكل الكبير دوت هكتبها بالاختصار بلاير هيلث بلس. تمام، فده معناه ايه؟ بقول له ايه في الاول خالص قبل الجمله التكراريه، بقول له ان البلاير هيلث بيساوي 10. تمام، تحت بقول له طالما ان البلاير هيلث اقل من 15 افضل زوده. امتى يخرج بره الجمله التكراريه؟ لما البلاير هيلث يبقى 15. وده ممكن نستعملها في ان احنا نرجع ده بوينت او هيلث لاب بالتدريج لو الهيلث بتاعه قل عن حد معين. فلو نيجي نجرب، بس عايزين قبل ما نجرب، قبل ما الجملة التكرارية تبدأ، عايزين نطبع البلاير هيلث. نعمل debug to log، أطبع البلاير هيلث، وبعد ما الجملة التكرارية تخلص أعمل debug to log وأعمل أطبع البلاير هيلث. تمام، فأول مرة هتبقى قبل ما الجملة التكرارية تبتدي، تاني مرة بعد الجملة التكرارية. فأشغل اللعبة، هلاقي إن أول مرة كان البلاير هيلث ب10، تاني مرة بقى ب15. أول مرة كان ب10 بسبب اللي احنا مدينه قيمة 10، وبعد ما زودناها هنا بقى ب15. تمام، فهي دي الطريقة اللي هنعمل بيها الكلام ده. طيب ايه تالت جملة تكرارية؟ تالت جملة تكرارية هي جملة do while. طيب لو جينا نشوفها برضو يعني هي قريبة قوي من جملة while، بس لو جينا نشوفها، لو جينا نترجمها بالعربي أصلا هنلاقي do يعني اعمل، وبعد كده هنعمل قوسين brackets. تمام، فاعمل كذا while ان مثلا البلاير هيلث اقل من 15. فانا هنا هقول له يعمل اي حاجه طالما ان البلاير هيلث اقل من 15. هتتكتب ازاي؟ هنكتب do. تمام، to وافتح البراكت واكتب في الاخر while وافتح قوسين واحط الفاصله المنقوطه. تمام، واكتب هنا player health او مثلا نعمل int I بتساوي 0، بعمل متغير مسميه I طالما ان I اقل من 10. تمام، احط قوسين صغيرين، وعندنا اهي الجملة التكرارية. فطالما ان I هي I بصفر، طالما ان I اقل من 10 هيتم تنفيذ الكود دوت. طيب لو عايزين يبقى مثال زي اللي فات بالظبط، فأعمل نفس المتغير دوت اللي هو int player health بتساوي 10، وأقول له طالما إن player health أقل من 15 اعمل هنا. طيب ايه اللي هنعمله هنا؟ أقول له player health plus يعني زود لي player health بمقدار نقطة واحدة في كل مرة تنفذ الجملة التكرارية. فلو جينا طبعا debug.log player health، جينا طبعا بعد تنفيذ الجملة التكرارية debug.log player health، وجينا نشوف اللعبة. هنلاحظ إن أول مرة أهي هنا قبل ما ندخل الجملة التكرارية، وتاني مرة بعد ما دخلنا الجملة التكرارية. ونلاحظ إن player health بقى 15 مش 10. تمام، فهي دي الجملة التكرارية، وأشهر جملة هتستخدمها هتبقى جملة for. هنستخدم برضو جملة while
وجملة فور في شروحات تانية. فانت لو مش فاهم دوت كويس هنطبق عليهم بعدين لما نبتدي نعمل المشروع كامل